D'après ريسوني, encore une connerie. قال لك في فرنسا نساء ورجال يديروا الزنا بلا, c'est-à-dire ما يقدروا حتى واحد في الخلا كان هكذا و c'est autorisé وكلش. يعني روح يا وليدي, روح روح تصلي, روح يا عبد ربي كما يلزم الحال. راك خرجت من طوعك, من طوع ربي, وخرجت من دينك. انت امام امام, احكم بلاصتك وريح, احكم بلاصتك وصلي بالناس وما تخربهاش, ما تخسرش l'image تاعك. يعني الصورة تاعك راهي فسدت كي تهدر على ناس بلاد الحقوق. ما حتى واحد ما يدير هاد الحوايج هذو في فرنسا. Même هذوك les catholiques les plus fervents عندهم النيف خير منكم كاع, نقدر نقولها خير منكم. ما يتعداو على حتى واحد, ما يسبوا حتى واحد, يعرفوا بلاصتهم, يصدقوا خير منكم, خير من.